يعني عمار حبيب القلب. الله يسعدك يا بسام. ماسك لي قنينه العطر بايدك. اجباري عم جهز لك العطر تبعك. الله يبارك لك. عطر؟ هذا عطر اب بسام. الله يبارك هاي لك. الخلطة تبعك. اللي بيجي لعند عمار يقول له اعطيني عطر ابو بسام، عم يسوي تركيبه شيء الله يبارك له عن جد. يعني هاد يعني فعلا مزوي يا ابو بسام، هاي يعني حبيب القلب شيء لا يعلى عليه. يعني خلطه عن جد، خلطه كثير طيبة، اللي بيجربها اول مرة رح يجربها على طول. على كيف كيفك يعني. الله يبارك. وهي خصوصي وحصريا يعني بسام. هي اسمها عطر ابو بسام رجالي، وراح نساوي عطر ابو بسام نسواني. نسائي كمان كمان نفس الشيء. هذا يعني هذا العطر حيكون شيء يعني فوق المميز، يعني VIP. VIP. هذا اللي حابب يتميز. أيوة. يمشي بين العالم يا عيني عليك، يقول انه هذا عطر من وين، خلص بيعرف انه اسمه ابو بسام. وحصرا من عند عمار. هذا هو حصرا اللي بده ياخذ عطر ابو بسام يجي لعند عمار حصرا. هذا الشيء عم نسويه هون والله. يعني هلا حيتجهز. تمام، حيجي بقنينه 100 ملي حتكون. تمام. هيك. حصرا 100 ملي. حصرا 100 ملي حتكون. تمام. حصرا 100 ملي القنينه، يعني قنينه كبيرة لانه العطر تركيزه حيكون عالي. تمام. وهلا الدنيا شتاء، في عطور شتوية بلا حتكون انه بتركيز يعني اجباري تكون قوية شوي مشان تفوح، يعني لانه الواحد بيلبس جاكيت، بيلبس قصة. شهيتني انا اتعطر منه هلا. هلا عم جهز لك اياها، خلطتك هي، ما فيني احكي شيء. الله يبارك. الله يسعدك معلم. هلا ان شاء الله هي خلطتك صارت جاهزة. الله يبارك لك. وهيك ها عم تنخلط امورها ذهب. جهز لك اياها في مشان تدوم الريحة لوقت طويل وتضبط الوضع كله، يكون شيء على الاول وظريف. لخلطة شوي ثانية هلا مشان نخلط لك اياها مع ها. وهي خلطتك صارت جاهزة معلم. لك الله يبارك لك يا عمار. وهلا عم بتعبى بالقنينة. وهلا هون عم نحط السر. الله يبارك. السر تبع ابو بسام. هلا هلا هي عطر ابو بسام، هي مركبة من 3 انواع. اللي بده يجي لعند عمار وبده اياها يجربها يقول له اعطيني عطر ابو بسام هذا الرجالي، وراح يسوي هلا عطر ابو بسام النسائي كمان، وكل شيء الله يبارك له VIP على فكرة. هذا على الاول. هلا العطر تبع المعلم كل ذهب. الله يبارك لك. عن جد شباب الريحة VIP بتجنن عن جد. عطر ابو بسام صار جاهز عند عمار، عطورات عمار. الكل عن جد يجي ويجربها. حصرا 100 ملي القنينه كبيرة رح تكون، ما في صغيرة منها. تمام. والقنينه شد حقها عمار؟ 25 يورو. 25، حقها 40 normal، ولكن نحن عملناها 25 يورو مشان العالم كلها تتعطر منها وتجربها. هذا الرجالي رح تشوف هلا النسائي. هلا الخلطة السحريه تبعيت النسائية. الله يبارك لك يا عمار. هلا هي الخلطة هي. هلا هون هي النسوان. الله يبارك لك. الله يبارك لك. الدلال بلش يكتمل يا عمار. لكان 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 ها هذا العطر يعني VIP. نحن حاولنا نعمله VIP عن جد. هذا فوق ال VIP يعني. هذا شو بدي اقول لك، يعني شيء يعني لا يحتمل. الله يبارك. شيء جميل. يعني اذا شمينا من هالريحه بدنا نمشي بالشوارع بعدها. اي والله والله. بس الله يبارك لك يا عمار. شباب صبايا مثل ما قلنا الكل يجي لعند عمار. عطور ابو بسام صارت عند عمار حصريا، عند عمار صارت جاهزة. صارت جاهزة. تجي لعند عمار او لعند علاوي، موجود هون شاب اسمه كمان علي، ما لقيت عمار قل له بدي عطر ابو بسام، مباشرة مركب لك اياها. وحصرا القنينه 100 ملي، نحن عملنا عليها سعر كتير حلو 25، هي normal حقها 40 يورو. الكل يجي ويجرب عن جد، اللي بده يجرب رح يرجع يسابر على عطر ابو بسام. عمار حبيب القلب، يسلم ايديك يا عمار، والله يبارك لك يا عمار. الله يسعدك حبيب القلب حبيبي.